عليكم، هلا والله بالشباب. لا تنسون من اللايك والاشتراك، اشتراك بالقناة وتفعيل جرس التنبيهات تشجيعا لنا. مشاهدة ممتعة. المحارب فوكس. يا اخويا نوري، شلون شفت سيارتي؟ عجبتك؟ هاك شنو هاي؟ اسطول هالسيارة عبالك قطار. ولك كثوان، ما تعرف هاي ليموزين؟ لكم انتو شنو؟ شقد جهلة؟ صار لكم سنين ببغداد وما تعرفون الليموزين؟ هاي ليموزين ليموزين، بس احنا نقول لها ليمو باختصار. يابا على كيفك، لا تفيك براسنا، بدنا نعرف شنو الليموزين. بس ليه جبتوها لهنا؟ ها؟ شنو ليش جبناها؟ هي غير راح نشتغل بيها تاكسي. وشلون تشتغل تاكسي بالليموزين؟ ايه. اما هاي مو بس تاكسي تصير، باص بلدية هم تصير. والله الزبائن يجون ركض عليك، كلها تطلع وياك. ايه لا عاد ايش عبالك عيني؟ خو اني شوية، انا الشيخ ماهر، تردون اصعد تاكسي عادي؟ اكيد افرق عنكم، مو فكرة؟ طبعا شيخ، لعد شنو؟ عيني شيخ ماهر، هاي السيارة ما تصير تاكسي دخيلك يا معود. اني الشيخ ماهر دائما كنت اتمنى يصير عندي هالشي، والحمد لله صار هالشي، يعني ماكو شي صعب علي، فهمتوا؟ عافية شيخي. شيخ يعني مو لهالدرجة، شبيك تخبلت؟ مو لهالدرجة. والشغلة الثانية بهالسيارة كل الخدمات موجودة، اكو بيها تلفزيون وثلاجة، وإضافة إلى هذا الشيء احنا نقدم اكراميات للزبون. اكرامية شنو؟ اني الشيخ ماهر. افتهمنا كنت وتريد وصار. برافو عليك اخوي نوري، انت تفتهمني، تمنيتها وصارت. ما يصير ما يصير، انت ما تقدر تطلع وارد من هاي السيارة لان تصرف هواية بنزين. لك شغل عقلك شوية اخويا، خليت بيها غاز وراح تشتغل بالغاز. شيخ ماهر والله عجيب انت. نعم عمو سليمان. شنو؟ شكو بابا؟ بابا صار بيه جلطة قلبية عمو نوري. شنو؟ الو وينكم انتو هسه؟ تمام عيني هسه راح نجي. عارف حضر السيارة، رايحين احنا هسه. تمام عمو نوري. وشلون المكتب؟ شلون؟ يلا المكتب بامانتك. بامانتي مو يعني هاي تمام.